مرة طلعت معايا واحدة قالت لي هزني لدار خديجة، طلعتها من الزهر، قالت لي هزني لدار خديجة، خديجة اللي مشيت لها هي. طلعت معايا قالت لي باب سعدون من الوردية، قالت لي باب سعدون، وصلنا لباب سعدون، قالت لي داخل سيدي عبد السلام، معناها ال rond-point بالضبط. قلت لها انا تو باش ندخلوا في circulation هذا ونقعد ندوروا، هي قالت لي ماني مش خلصتك، حلت الباب وهبطت. هكا tout simplement. قلت لها ربي يبارك لك، عديت première خرجت واضح. واحدة قالت لي دور منين انت؟ قلت لها منين انا؟ قالت لي اخي انت وين قاعد؟ قلت لها على اليسار، قالت لي هي دور على اليسار. يا تاكسي الغرام، يا تاكسي الغرام.